عندك هنا بالميدان؟ هيك راح ابيعه. 600 ساعات. اللهم صل على محمد وال محمد. هذا شلون طفي الضوء مالته؟ المهم طفى الضوء. زين، هسه هذا التليفون جيل كلش قديم. إيه، شو اسمه عنه؟ ابوي ميت. ابوك ميت. ايه. زين، شاشته مكسوره. ايه. هذا بيش؟ ايه، 5 10. ايه، الفلوس ما عندي، هم بعد 6 مليون عمية. عمليه؟ ايوه، لامي. لامك؟ عباه هنا ايدس منه. وين ليش ما وديت امك المستشفى الحكومي؟ فلوس ما عندنا. فلوس ما عندكم؟ اي والله صح. صادق صادق صادق. صادق. ما عندي والله.